عمرك سمعت عن دولة أعطت امتيازات للأقليات الدينية الموجودة فيها غير عن باقي الشعب؟ طب عمرك سمعت عن دولة رجعت الضرائب اللي أخذتها من الناس لأنها قصرت في الخدمات؟ تخيل إنه في ناس من أهل هاي الدولة رفضوا يحولوا دينهم ويعتنقوا دين الدولة حتى ما يخسروا الامتيازات اللي بأخذوها. طيب تخيل تكون أنت مليونير ومعفي من الضرائب. هذا جزء من اللي راح ندردش فيه اليوم عن نظام الجزية في الإسلام. استعد لرحلة راح تغير كثير مفاهيم وتوضح كثير إشكاليات. أهلا وسهلا فيكم في أولى حلقات السلسلة. خليكم معنا ثواني وراجعين. الجزية طويل العمر خلينا نعتبرها ضريبة، مع أنها مش ضريبة، بس حتى نقرب الفهم فإحنا بدنا نعتبرها ضريبة. كانت تفرضها الدولة الإسلامية على الرعايا غير المسلمين المقيمين في أراضيها. طيب هل كانت مجرد ضريبة؟ يعني مجرد مبلغ أتاوي تحصلها الدولة من هالمساكين ال- الغير المسلمين المقيمين على أراضيها، ولا كان في امتيازات تعطيهم إياها مقابل هاي الضريبة اللي بتاخدها منهم؟ خليني أحكي لك إنه دافع الجزية كان له امتيازات. أول شيء كان يحصل على حماية إله ولا ممتلكاته ولا أهله، يعني خلينا نعتبرها زي التأمين في الأيام هاي. وإعفاء من الخدمة العسكرية، يعني أنت مواطن ومش مطلوب منك تخدم في الجيش. ويا سيدي ضمان اجتماعي إذا أنت أصبحت عاطل عن العمل أو مش قادر تشتغل، أو وصلت سن الشيخوخة الله يعطينا ويعطيكم طولة العمر وأصبحت لا سمح الله فقير ما معك تصرف على نفسك، هون الدولة رح تتكفل فيك وفي كل عيلتك اللي أنت بتعيلها. مثل قصة سيدنا عمر بن الخطاب لما كان يمشي في السوق ووجد شيخ يهودي بتسول، فأمر إنه ينصرف له راتب يعيل فيه نفسه. طيب مين كان يدفع الجزية؟ يعني كل غير المسلمين المقيمين على أراضي الدولة هم مطلوب إنهم يدفعوا الجزية؟ خليني أفاجئك وأحكي لك إنه الأغلبية ما كانوا يدفعوا. أنا بحكي لك كيف. اسمع لي يا سيدي العزيز، كل امرأة معفية حتى لو كانت مليونيرة، لأنه الجزية بس على الرجال. تخيل، كل صبي أو فتاة ما وصل سن البلوغ معفي من الجزية. كل واحد وصل سن الشيخوخة وما عنده مقدرة على العمل وما عنده مال معفي. كل من هو تحت خط الفقر أكيد معفي. كل رجال الدين المتفرغين للعبادة معفيين بالتأكيد. وإذا يا سيد الشباب اتطوعت في الجيش فأنت حصلت على إعفاء فوري. يعني بالعربي لحتى أنت تدفع الجزية لازم تكون شاب بكامل قواك الجسمية بكامل قواك العقلية، مقتدر ماديا، وما بدك تخدم في الجيش. طيب على أي أساس كانت تتحدد قيمة الجزية؟ هون حسب، هل البلاد فتحت بالقوة ولا البلاد فتحت بمعاهدة؟ إذا البلاد فتحت بالقوة هون الحاكم هو اللي راح يحدد القيمة، وشعب هاي البلد ما له أي قرار في قيمتها، بس بشرط تكون معقولة ويكونوا قادرين إنهم يدفعوها. وإذا البلد انفتحت بمعاهدة هون الوضع مختلف. هون بيجلس الحاكم الجديد للبلد مع أعيان هاي البلد وبتفقوا بيحددوا قيمة الجزية اللي هم برضوا وبوافقين عليها وعندهم مقدرة انهم يدفعوها. يعني انت الآن جاي تفهمنا انه الجزية كانت تدفع بالحب وبالود ويعطوه دبدوب للي بده يجي يدفع الجزية؟ كلنا بنعرف انه الذمي كان ينهان وينذل وينشد من شعره لحتى يجي يدفع الجزية. حتى الآية القرآنية بتحكي حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. تقدر تنكر هالحكي؟ شوف، ما راح أحكي لك الحكي هذا ما صار، لا صار بس على نطاق ضيق وفي مناطق محددة وفي أزمنة محددة. ما كان الصفة العامة ولا الصفة المعروفة عن دفع الجزية. هي كانت قصور فهم من بعض الولاة والحكام أو اجتهادات شخصية منهم. وبرجع بحكي لك الصفة العامة والمعروفة أبدا ما كانت هيك، وما ثبت في التاريخ أنه الرسول صلى الله عليه وسلم أو الخلفاء من بعده أو الصحابة مارسوا هاي الممارسات.
وعلماء الأمة مثل الإمام الشافعي والقرطبي والماوردي وابن القيم والنووي أجمعوا إنها تؤخذ باحترام للمعطي، وفسروا صاغرون الموجودة في الآية إنها إثبات على سلطة الدولة. أنت مقيم في دولة خاضع لسلطانها، بحيث تكون يد الآخذ أعلى من يد المعطي، دلالة على السلطة فقط. وإنها بتخص المجبرين على الدفع اللي فتحت بلادهم بالقوة، مش كل اللي بيدفعوا الجزية. وكما قال جمهور العلماء تؤخذ برفق كأخذ الديون، يعني زي كأنك رايح تاخذ دين انت مداينه لواحد. طيب يا صديقي، كم كانت الجزية؟ كم كانوا يدفعوا؟ خليني أحكي لك إنه الجزية كانت تختلف من بلد لبلد ومن زمان لزمان حسب الوضع الاقتصادي لأهل هاي البلد. بس عبر التاريخ كان المتوسط 48 درهم فضة سنويا من الغني، و24 درهم فضة سنويا من متوسطي الدخل، و12 درهم فضة لمحدودي الدخل. طبعا الفقراء معفيين زي ما حكينا. وكانت تقسط على أقساط شهرية على مدار السنة. لا، لو بدنا نحسبها بأسعار اليوم فإحنا بنحكي عن 12 دولار من الغني في الشهر، 6 دولار من متوسط الدخل، و3 دولار من محدودي الدخل. الآن تخيل معي إنك أنت تحصل على حماية إلك ولأهلك ولممتلكاتك وضمان اجتماعي وإعفاء من الجيش، 3 دولارات في الشهر، ثمن كوب قهوة أو وجبة من المطعم 12 دولار. طيب يا مسلمين، انتوا بتاخذوا من غير المسلمين ضرائب وجزية، انتوا شو وضعكم؟ شو بتدفعوا؟ خليني أفاجئك، لو مسلم في نهاية السنة كان مدخر 6000 دولار رح يدفع زكاة أكثر من الذمي المليونير اللي بدفع جزية. وطبعا يا حبيبي، المسلم مش معفي من الخدمة العسكرية بغض النظر معاه أو ما معه. طيب هم المسلمين اخترعوا الجزية من عندهم؟ يعني الشعوب اللي ما قبل المسلمين ما كان عندهم جزية؟ ما كانوا يعرفوا هذا الشيء؟ هذا اختراع إسلامي. حاب أحكي لك إنه الرومان لما فتحوا فرنسا فرضوا على الشعب الفرنسي جزية، وكانت بين 5 جنيهات و9 جنيهات. يعني يا سيد الناس 7 أضعاف الجزية الإسلامية. واليونان والفرس برضو فرضوا جزية على الشعوب اللي كانوا يحكموا، بس بدون الإعفاءات اللي حكيناها وبدون الامتيازات اللي احنا حكيناها اللي كان يوفرها النظام الإسلامي. وكلنا بنعرف لما أجوا بنو إسرائيل يسألوا سيدنا المسيح عليه السلام عن الجزية اللي كانوا يأدوها لقيصر روما، كان جوابه إلهم: إذا أعطوا ما لقيصر لقيصر وما لله لله. طيب لو الدولة قصرت في واحد من الامتيازات هاي، واحدة من الخدمات اللي المفروض إنها تقدمها لغير المسلمين مقابل الجزية، ما أدتها، شو رح يكون الوضع؟ هون لازم نحكي عن موقف. لما المسلمين كانوا في معارك فتح بلاد الشام اضطروا إنهم ينسحبوا من أحدى البلدان اللي كانوا هم فاتحينها. فشو كان التصرف؟ رجعوا أموال الجزية لأهل هاي البلد، حكوا لهم هاي أموالكم لأنه إحنا مش قادرين نحميكم. تخيل يا صديقي، دولة في زماننا هذا بترجع أموال الضرائب للشعب لأنها قصرت في خدماتها؟ ما أتوقع في دولة بتعملها. في نهاية الحلقة، هل برأيك هل هذا النظام عادل؟ وهل بتفضل تدفع 3 دولار بالشهر مقابل هاي الخدمات، ولا تدفع ضرائب هذا الزمان؟ شاركونا آراءكم في التعليقات، ولا تنسوا تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس، ونلتقي بإذن الله في الحلقة القادمة. سلام.